الناس اللي هي عمالة تتكلم في الغلاء يا جماعة، على فكرة محدش مركز معاكم ومحدش سامع لكم ومحدش فاضلكم. انتوا مش شايفين البلد واصلة لإيه واحتمال توصل لفين؟ أكيد ناس كتير قوي عارفين إن البلد احتمال تخش في حالة حرب، غير الناس بقى اللي مكبرة دماغها دي ومش عايزين يسمعوا أي أخبار أو يقولك إحنا ملناش دعوة، أو مش يعني مش حابين إن إحنا نتكلم في حاجة زي كده. انتوا مش بتتكلموا في السياسة على فكرة، انتوا بتعرفوا اخبار بلدكم والبلد داخله على ايه والمفروض والمطلوب مننا احنا نعمل ايه. الناس اللي طالعه عماله تشحت فضحتونا بجد، والله العظيم سمعة مصر يا جماعة فضحتونا بجد. اهدوا شوية، اهدوا شوية، محدش سامع لكم. جيشنا والقوات بتاعتنا والرئيس بتاعنا قلع حتى البدلة الملكي ولبس الميري ووقف على الحدود. اكيد يعني ممكن تكون في بعض الناس عندها معلومة بكده، يعني محدش بيسمع لكم. دلوقتي الموضوع كبير. الناس ديت دلوقتي يعني على يعني بيأمنونا على الحدود، بيأمنونا يا جماعة. هم مش فاضيين يسمعوا لكم في حكاية غلاء الأسعار. دلوقتي الأسعار اللي انتوا بتتكلموا فيها ديت، يعني لو لا قدر الله لا قدر الله، يعني ربنا يحرسنا ويحرس البلد دي. إيه الغلاء اللي انتوا بتتكلموا فيه ده هيبقى ولا حاجة بالنسبة اللي هيحصل واللي هيتم بعد كده. لو البلد دخلت في حرب، انتوا مش هتلاقوا اساسا اللقمة دي اللي انتوا بتتكلموا ان انتوا بتشتكوا ان هي بتجيبوها بالغالي، مش هتلاقوها. البلد هتخش على مجاعة. رغيف العيش اللي انتوا بتجيبوه ب2 جنيه، هاتيلك حبة فلوس قد كده عشان تعرفي تنزل تجيب لك حبة عيش. هتبقى الحاجة غالية جدا، وان لقيتوها وان عرفتوا اصلا تنزلوا من بيوتكم تشتروها. الناس القديمة اللي حضرت الحروب قبل كده تفطم، الناس اللي ما حضرتش الحروب ديت يعرفوهم ايه اللي بيحصل، عشان هم مستتفهين الموضوع قوي. دي مش ثورة بقى، دي حرب. حرب ويا عالم. لو ربنا أراد إن احنا نخش فيها لازم نبقى قدها طبعا، ولازم نتكاتفوا مع بعض عشان ما ندوش فرصة للعدو لو دخل بلادنا يخش في وسطنا احنا كمان. الحروب، ايه اللي كان بيحصل في الحرب قبل كده؟ مش كانوا بيخشوا على البيوت وياخدوا الرجالة ويعتقلوهم والستات يغتصبوها؟ مش ده اللي كان بيحصل؟ انت دلوقتي قاعد بتزعق في شقتك، والشقة اللي جنب منك جارك سامعك، هاجي يخبط عليك عاوز يشوف فيه ايه؟ تطفل طبعا، ما هو ده اللي هيحصل. يبقى احنا اللي هنسمح لهم ان هم يخشوا في وسطنا. لازم نتكاتفوا، لازم نبقوا ايد واحدة، لازم نبطل نشتكي من بعض، لازم نهدى على نفسنا شوية، نتعاملوا مع بعض كويس، لازم نبقوا ايد واحدة. انما اللي احنا بنعملوه في بعض ده كله، يعني اللي بيحصل لنا غلاء الاسعار والبلد اللي احتمال تخش على حرب، ده كله احنا اللي جبناه لنفسنا من معاملة الناس لبعض. صحصحوا شوية بالله عليكم. هنروحوا لفين تاني؟ هنروحوا فين تاني بجد؟ دي علامات الساعة. يعني نتقوا الله في نفسنا، نتقوا الله في غيرنا. انتوا فاهمين؟ انتوا مدركين؟ يا جماعة لازم تفهموا ولازم تسمعوا ولازم تعرفوا الدنيا ماشية ازاي، ولازم تدركوا احتمال نخشوا على ايه. واحد تيجي يتكلم يقول لك انا ما بتكلمش في السياسة. دي مش سياسة. انت بتعرف بلدك واصلة لفين وداخلة على ايه عشان انت تبقى فاهم. لازم تبقوا فاهمين. هي مش كل الحكاية أكل، ما عمالين نتكلم في الأكل. الأكل ماشي، الله يكون في عون الناس، في ناس ظروفها صعبة، بس انتوا أكيد عارفين ومدركين إن البلد دلوقتي فيها شوية دوشة وكترت قوي الناس اللي طالعة عمالة تشحت على القنوات الفضائية دي. يعني انتوا لو انتوا شايفين ان مفيش حد سامعكم، كل اللي عاوز يقول حاجة يطلع يقولها، انتوا بتفضحوا بلدكم. الناس بتقول احنا يعني المصريين بيشحتوا.
سمعة بلدنا يا جماعة. احنا كده بندي فرصة للعدو فعلا يخش ما بيننا، من كتر الفيديوهات اللي انتوا عمالين تنزلوها، فيديوهات الشحاتة اللي انتوا عمالين تعملوها دي. ومفيش حد سامع لكم، محدش قاعد لكم اصلا. الناس اللي انتوا بتخاطبوها ديت يا جماعة على الحدود بتأمنا، مش فاضيين يسمعوا لكم ومش سامعين لكم، لان الموضوع اكبر منهم، اكبر من اللي انتوا بتتكلموا فيه.